إلهي فألهمنا ذكرك في هلو بنات حبايبي، مساء الخير والعافية على عيونكم يا أغلى ناس وأطيب ناس. شلونكم؟ شخباركم؟ نبدأ الفيديو بالصلاة على محمد وآل محمد. هذا امتحان كان أخير يوم والحمد لله. شاركتكم روتيني بالامتحانات أخير يوم، والله عذروني، هسه إن شاء الله جايتكم، إن شاء الله أعوضكم. هنا سويت حملة، بعد تعرفون نفسيتنا ارتاحت، خلصنا امتحانات، قلت خلنا نسوي حملة على الفراشات. سويت حملة الفراشات كلها شلتها غسلتها. هو البيت يعني نظيف، احنا ما بيه شي، بس ما يخالف، واحد هاي يسميها حملات. ان شاء الله بعدنا وين جاينا رمضان، ان شاء الله يعيد علينا لا فاقد ولا مفقودين يا ربي. هم ان شاء الله شوف ايش عندنا شغل هم نشارككم اياه. هنا غسلت المداد. حبايب قلبي فيديو اروح لكم لايك وتعليق من ايديكم الحلوه حتى تكبر عائلتنا بوجودكم ان شاء الله. بنات تعبت وهواي اشتغلت، سويت ثروب لان اكله سريعه وبساعه تسوى. هنا ثروب وطماطم، وخير من الله يا رب العالمين، يا رب تزيد علينا هاي النعمه حبايب قلبي. هنا هذا الطرش تتذكرونه سويته وياكم، شوفوا لي شكله والطعم خيال، طريقته سهله وبسيطه. شوفوا لي الشكل، شوفوا لي اللون، شوفوا المي ماله ضخين. انا من نزلت لكم طريقه قلت لكم بالفيديو جاي انزل لكم اياه. هذا كان غدانا لليوم، سهمنا وسهمكم العافيه يا بنات، كله خير ورزق من رب العالمين. نانه جاب له بفضل كم زرعه، بس شنو قلت خلنا اكثرهن عندي سنادين، قلت خلنا البس جفي وازرع، اشغل كاميرتي متابعاتي تدللون علي، وانا مقصره بحقكم والله هواي مقصره فاعذروني. هنا بديت اترس هاي السنادين حتى اجذر بها هذا الزرع يا بنات، بديت اجذر بهذا الزرع. هنا رشيت له ماي، شوفوا لي بيومها كان هوا يخبل وبارد، هوا كلش حلو. هنا هذا همين بديت احط لهن ماي خطية الزرع. هنا يا بنات بديت ارش بهذا الماي. حبايب قلبي اذا اي شي تردون مني، تردون احط لكم حساب الانستا، اي شي تردونه عادي تدللون، اي سؤال. هنا أنا بديت ارش الماي حتى اكمل، بعد هي عطلة واحد شوي نفسيتنا خل ترتاح لان تعبنا كلش، واحد ايش عنده شغل حملات. هنا أنا قلنا خطية البنات تعبن من القراءة، تصير قاعدة دافية وعائلية تسوى الدنيا وما بيها يا بنات. هنا الحمد لله والشكر هذا عشانه، وحبيت اذكركم حبايبي ولا تنسونا باللايك والاشتراك وتعليق من ايديكم الحلوة يا اطيب ناس واغلى ناس بالدنيا، والتقيكم بالفيديو القادم. لا تنسوني باللايك والاشتراك وان شاء